ليلة ساخنة في أمستردام بدأت حين حاول إسرائيلي نزع العلم فلسطين وانتهت به ملقى في النهر. Say free Palestine and we go. Good. المغاربة في الليل خلوهم كلهم يطلعوا يحكوا فري بالستاين. اول ما المغاربه طلعوا عليهم قعدوا يجروا واستخبوا في هولاند كاسينو، ده كازينو كده كبير عندنا، استخبوا فيه لغايه ما البوليس جه فكهم. اياك تزعل حدا مغربي بيرميك في النهر، لما بيغضب المغربي بيرميك في النهر. رماه في النهر وقال له مش هتطلع الا لما تحكي فلسطين حره. عشان هما مش فاهمين ان احنا هنا في امستردام عندنا رجاله المغاربه دول دمهم حامي، تمام؟ يعني حتى انت جاي عندنا في منطقتنا تبقى محترم، انت مش في دوار مستعمرتك هناك. ها؟ يوم الاربع بالليل المغاربه اتجمعوا وعدموهم العافيه، ده اول يوم. طبعا البوليس كان واقف بيحمي في صهاينه، دي حاجه يعني الجن، يعني هم اصلا اللي قل ادبهم، هم اللي كسروا في الحاجه والبوليس بيحموهم هم، بالظبط زي العالم اللي احنا فيه دلوقتي، الحكومات والعالم كله بيحمي الظالم مش بيحمي المظلوم. فده اللي حصل هنا برضه، البوليس كان بيحمي الصهاينه، بس ما فرقش خالص مع الرجاله المغاربه خالص. قعدوا يضربوا فيهم طبعا ويجروا وراهم، وهم برضو فعلا يخافوا ما يختشوش يعني. طبعا انا كفلسطيني بحب احيي المغرب واسود المغرب واسود الصحراء واسود الاطلس. امبارح في امستردام اجت مجموعه من الكيان الصهيوني من اسرائيل يشجعوا فريق كوره. طبعا ما اجوا باحترام، صاروا مزعوا في اعلام فلسطين من الشوارع ويهتفوا للعنصرية ويهتفوا ضد الشعب الفلسطيني. طبعا المغاربة في الليل خلوهم كلهم يطلعوا يحكوا فري بالستاين. اقسم بالله العظيم اشي برفع الراس، اشي كل عربي لازم يفتخر فيه. المغاربة في النهار كانوا يهتفوا لاسرائيل، في الليل صاروا يحكوا فري بالستاين. كل واحد مغربي اعرف ان الفلسطينيين بيفتخروا فيكم. كل احترام والتقدير، المغاربة نزلوا لهم على الميدان، خلوهم يحكوا فري بالستاين. تحياتي للجميع، الله حيو اسود المغرب واسود الاطلس من ابن فلسطين، انتوا تاج فوق الراس. وقد كتب زياش عبر حسابه في انستغرام قائلا: عندما لا يتعلق الامر بالنساء والاطفال يفرون مسرعين، وستظل فلسطين حرة. وأعلن مكتب رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو أنه أمر بإرسال طائرتين لإجلاء الإسرائيليين من أمستردام بهولندا. فالرجاله المغاربه عملوا فوق الواجب. وأفادت تقارير إخبارية أنهم تعرضوا للاعتداء في الشوارع وسيارات الأجرة والمحطات، وأجبروا على الهتاف للحرية لفلسطين. ظهر لهم اسود الاطلس المغاربه زلايون اللي بتسموش بيلعبوا كوره، شنو في العالم الفلسطيني؟ كانوا نزلوا بزعرات وضربوا بنا المغاربه عاد ما سكتوش. عمليات كرفر يا اخوانا. الفيلم بلس 18 اللي لابس كلعوه، اللي كان لبسوه، اللي ماشي على الشط غطسوه، اللي بيسبح خلوه يبكبك، بوكسات شلاليت يخوف، بقول لك ياخذ الخمسه وجهه لوجه ويرجع يقول فري بالستاين، كله مش من كلبك، ارجع كابتن. ظبطوه بزركوه صاروا يقول لك ايوه وكل العالم بده يتدخل. وبعدين عاشوا اسود الاطلس، الله حيهم وعوابهم.